بعد مشوار طويل وتعب وفتلة ودورة ما كنا نلاقي أبداً بحر نظيف. رحنا من أول ساحل لآخره وكل البحر هيك لونه، البحر زعلان شكله. خلص فقررنا نقعد هون، حطينا الكراسي تبعونا ورح نجيب طاولة ونجيب الشمسية ونقعد بدون ما نتسبح بدون ما نعمل شي، لأنه البحر كتير سيء. في ناس كتير زعلوا، زعلوا يعني كتير، بس شو رح نعمل، هذا موجود.